عام ل 55 عام، الا كان شي واحد هنا من هذا العمر كاين في ميريكان ما بين 46 و 55، الجمهور يعاوننا نلقاو شي واحد هنا من 46 ل 55 عام. الله يرضي عليكم والله يجازيكم بخير، نديروا هاد الخطوة الزوينه. الا كنتي في المغرب ولا شي بلاصة اخرى، بلا ما تقول انا، بحال دابا واحد لاوي عليه شرويطه ديال ما عرفت شنو هو، باين باين باين. شوف، نترجلوها في هذه، شتي في هذه، هاد السيدة راه انسانه، الا احترمتيها الله تعالى يسخر لك جنود ديالو تا هما غيخدموك وغيهيئوا لك الخير. فحشومه انت كاين في المغرب ولا كاين في ليبيا ولا كاين، تقول انا. خلي الناس اللي كاين في ميريكان. بغينا حنا واحد يكون في ميريكان، يكون من 46 عام ل 55 عام ومهتم بهاد السيده، باغا تزوج. هاد السيدة طالبه الحلال وباغا المعقول. اوروبا لا اختي؟ لا، ما لا. لا. ماشي ساهل باش تحول. راه من هنا راه بغيتي تحول من ولاية لولاية راه تبقى صعيبة اصلا، نحسك من امريكا اوروبا. جولدن، الاخوان، راه باقي دري صغير. السيدة راه خاصها 46 عام. تو خدموا شوية عقلكم الله يرحم الوالدين. جولدن راه باقي دري صغير اصاحبي، مني مصيبة كحلال. انا في امريكا وبغيتها خويا جود، انا درت لك abonné، حيد ال privé لا كنتي بغيتي تطلع. او واحد في امريكا ولكن دير privé، خصك تحيد private باش تقدر تطلع معايا الا انت في ميريكان. ادم نبيل، طلع اخويا، هذا تا هو بان لي في ميريكان. طلع اخويا. بغينا شي واحد يكون في ميريكان، شي ولد الاصل، شي ولد الناس، يكون من 46 عام ل 55 عام. نشوفوا هاد السيد هذا. هو داير track. السلام عليكم، السلام عليكم، الو السي نبيل، سي ادم، سي عبد الرزاق، الو. هما جوج سراول، ماشي جوج رجال، جوج سراول. وكان راجل ما غيديرش هاد الطريقة هادي، ما يتصرفش هكا. انا اعتبرهم جوج ديال السراول. الصوت. كاين انت راجل ما تطلعش تفلا هكاك على المراة. السيدة راه باغا شي ولد الناس يكون معقول، على الاقل احترام هاد المراة هادي، انسانه نتعاونوا معاها. ياك حنا كنفيق حنايا فينا كنبغيو حقوق المراة وكندافعوا على المراة، هو بانوا غير في هادي، اي مع هادي ومن بعد تفلاو. الا كان شي ولد الناس معقول يكون من 46 عام ل 55 عام. ما كنتيش ميريكان ما تكتبش. الله يرحم لك الوالدين ديالك، فهمتيني؟ الله يجازيك بخير. انا كنطلبكم، فهمتيني؟ لربما تطلع تسبني انا ما نتقبلها منك، وعير وقول اللي بغيت، ولكن ها في هذا الموقف هذا بغينا شي ولد الناس يكون في ميريكان فعلا ويكون عنده ما بين 46 و 55 عام. انا راه كنعرفكم ان حنا المغاربة بيناتنا، راه هادي بنت بلادنا في ميريكان، وبغينا نشوفوا لا شي ولد الناس معقول. الا كنتي فيك تا مغربيت وكنتي مغربي حر ما غطلعش تفلا، غتطلع الا كنتي فيك المعقول. الا كنتي تفلا شوف live 17000 الناس كتشوف. السلام عليكم. الو السلام عليكم. السلام. وعليكم السلام. فين ساكن اخويا؟ وعليكم السلام. فين ساكن اخويا؟ يا الفقيه شحال انا ساكن في شيكاغو. الكاميرا ديالك اخويا. الو ما عنديش، عندي 40 follower جديد في. في الاخر في. الو. خويا انا طفيتي ال signal، احسن ال signal طفيه طفيه، راه قرقب لي. اسمع لي، اسمع، ما على باليش، والله ما على بالي. انت منين؟ اسمع لي، على بالك راني ندير feu de détresse، ندير flashers. اسمع، راني في الطوموبيل. منين؟ واش راك الفقيه، لاباس؟ جزائري. جزائري، ومرحبا خويا، ما بغيتيش؟ بغيت مغربي. الله يسلمك. من حقك، شكرا خويا، تحياتي الناس ديال الجزائر، مرحبا مرحبا خويا. الله يسلمك. تحياتي. مغربي في ميريكان، مغربي في ميريكان، الا كان شي مغربي في ميريكان يكون من 46 عام ل 55 عام، من 46 عام ل 55 عام، الا كان شي واحد في ميريكان مغربي يكون من 46 عام ل 55 عام. يلا نشوف يا ربي. من 46 عام ل 55 عام. دابا خلينا من برافو قالت مغربي ولا قالت، انا حتى انا كنحترم، انا مغربي، انا نحترم الجزائري ونحترم التونسي ونحترم الليبي. انا اللي عندي زوين، ان اكرمكم عند الله اتقاكم، العبرة بالتقوى، ماشي بانا مغربي. انا مغربي، ولكن الا طلع واحد مغربي ما فيش الخير وطلع جزائري فيه الخير، انا ناخذ الجزائري باش نتفاهموا عليها جملة وتفصيلة، لأن الله قال إن أكرمكم عند الله، ماشي المغربي، ماشي الجزائري، ماشي التونسي، ماشي الليبي، إن أكرمكم عند الله أتقاكم. فالعبرة بالتقوى، العبرة بالتقوى. فما من لا ما تغلبناش ديك العاطفة الخاوية، خصنا نكونوا ناس راشدين عاقلين، نحكموا بالرشد، نكونوا راشدين. الا كان مغربي تبارك الله، كان جزائري تبارك الله، هي ما بغاتش مغربي، بغاتو مغربي من حقها، نختاروا مغربي. ولكن شوفوا انا حد الان اغلبية بانوا لي كيتفلاو، تفاهموا عليها، اغلبية هنا طلعوا جوج في ميريكان كيتفلاو. اذا انا بالنسبة لي غنختار الراجل اللي غيصوني، اللي غيحفظني في غيبتي، اللي غيحرسني، ماشي غنختار الراجل لانه غادي نشوف شي حاجة ديال السياسة وال politique. حنا خاطينا داكشي، حنا مسلمين وكنمشيو مع المسلمين، هذاك مسلم وهذا مسلم. العلماء اللي جابوا لنا الدين، ماشي اغلبهم ماشي تا عرب، يعني ليسوا اغلبهم ليسوا عرب، وحفظوا لنا الدين، وهما اللي جابوا لنا علم الحديث وجابوا لنا علوم كثيرة اللي حنا كنقراوها اليوم وكنستافدوا منها. اذا كفانا من التفاهات والخوى الخاوي. هي لا بغاتو مغربي لان بغاتو مغربي من حقها، ولكن باش تبقى تقولوا برافو برافو لانه كذا، انا راه في هذا ال live ديالي ما عنديش داكشي. انا احب المسلمين في مشارق الارض ومغاربها، انا مغربي وافتخر بمغربيتي، لكن انا احب جميع المسلمين، يكون كيف ما كانت جنسيته احترمه واقدره. اذا غتختاروا هي كاختيارها من حقها، ولكن باش نقولوا حنا برافو لان ما اختاريتيش هذا، هذه بساله، هذه بساله. وانا الا كان شي واحد عندي في ال live بحال هذا النوع غيخرج، ونقول لك من هنا انا راه عندي نيشان نيشان، انا مغربي وكنموت على ملكي، ولكن مغربي نزيه، مغربي نزيه في النزاهة في الحكم على الناس. الا كنتي مهتم مغربي في ميريكان عندك من 46 عام ل 55 عام، مرحبا. نشوفوا التعليقات، نشوفوا التعليقات. الا عندك من 46 عام ل 55 عام وكاين في ميريكان، على اي حال اختي شوفي 3000 اللي يدخلوا عندك هنا، ما بان لياش تقريبا، ما بان ليا حتى واحد. ماشي مشكل. الاغلبية هذوك اللي قالوا برافو دابا راه كيقولوا هبطها. يا ماشي مشكل، حيت انا من اوروبا وانا هي من حقي نبغي. انا عاود قلت لك باش تعرفي الناس راه عندها اضطرابات جوية في عقل. هذاك اللي قال لك برافو راه قال لك نزلها دابا، فهمتي؟ يعني نقول لك عزا باش نقول لك اختاري بداك الشيء اللي غترتاحي فيه، ما تختاريش باش يقولوا لك برافو. لان من التجربة ديالي ما يمكنش ليا نعاود ثاني نفس الغلطه، هذاك الشيء علاش. قرار كيعتبر. هذاك الشيء اللي هذا كاين. الشيء اللي غتقولي به، ماشي حنا. شكرا، الله يجازيك بخير. على راسي وعينيا، مرحبا.